النهارده احنا جايين نتكلم عن ازاي تستخدم السوشيال ميديا عشان تلاقي شغلانه انت بتحبها. كتير منكم بيطلبوا إني أشارككم وصفات تنفع لجوع آخر الليل. احلى مسا يا زمالة. وانت ماسك موبايلك وفاتح الانستجرام وعمال بتتفرج على الريلز وعمال بتتفرج على الحاجات اللي بتضحك والستات اللي عماله بتطبخ والاكل اللي انت نفسك تطبخه بس عمرك ما بتعرف تطبخه والكلام ده كله، عايزك تسيب الكلام ده كله وتحاول تركز معايا اللحظه، لان انت ممكن تستخدم السوشيال ميديا دي زي ما انت بتتفرج على ريلز على انك تلاقي شغلانه انت بتحلم بيها ونفسك توصل لها بقالك كتير قوي. بس قبل ما تبتدي تدور على الشغل وتبتدي تشتغل لازم تبقى عارف انت عايز تشتغل في ايه وليه عايز تشتغل فيه وطريقه الشغلانه دي ماشيه ازاي والدنيا نفسها في العالم ده ماشي ازاي. وهنا بيجي فكره الانترنشيبس ان الناس الكتير مش بتحبها، مع ان الطعمية تجنن وسخنة وبسمسم. هي مش حلوه وبسمسم قوي بس هي مطلوبه علشان هتساعدك انك تقدر تخش المجال اللي انت نفسك تكون فيه. مشكله الانترنشيب اللي بتخلي الناس تبعد عنها هي ان هي unpaid او بفلوس قليله شويتين، ودي على قد ما هي هتبقى ضغطه على قد ما هي سلاح قوي جدا ممكن تستخدمه، لان انت عندك القدره انك تضحي بالفلوس والوقت انك تروح تجرب في شغلانه جديده ومحدش تاني عنده القدره ان هو يعمل حاجه زي كده. فساعتها على قد ما الموضوع ممكن يقدرك شويه، ممكن تحس انك متضايق، ممكن تحس بالكلام ده، بس روبرت كيوساكي في ريتش داد بور داد بيقول ان اكتر درس اكتر وقت اتعلم فيه هو لما هو اشتغل ببلاش، لان ساعتها ما بقاش كل اللي بيفكر فيه هي الفلوس، هو اللي بيفكر فيه فعلا انا رايح اتعلم، انا الشغلانه دي انا عايز اعصر نفسي فيها، انا مش رايح عشان انا اعمل اللي عليا وامشي واخد فلوس واستنى المرتب بتاعي، لا انا جاي هنا مخصوص عشان انا عايز اتعلم كل حاجه ليها علاقه بالشغلانه دي. وساعتها فعلا اتعلم منها كتير جدا هو ما كانش متخيله. بس برضه خلينا نقول سواء اتفقنا او اختلفنا على مبدا الانترنشيب، بس صدقني هو مبدا مفيد جدا. وكمان حاجه زياده برضه من مجال الانترنشيبس ان هي ممكن تفتح لك شويه كونكشنز، ان انت مثلا ممكن تروح تشتغل في شغلانه في شركه والشركه دي تتعرف على حد والحد ده يبقى ليه كونكشنز تانية في شركه تانية، او هو جامد في الشركه اللي هو فيها دي، فيوم لما تقرر انك عايز تشتغل في المجال ده ممكن يقدر يساعدك في حاجه زي كده. فكل دي فايده من فوائد الانترنشيبس فعلا. فلو انت لسه صغير وحاسس ان انت مش عايز تخش انترنشيبس والناس عماله تقول لك بلاش، هتروح تعمل كوبايه قهوه، هتقعد تعمل كوبايه شاي، صدقني قول لهم لا شكرا انا عايز اعمل انترنشيب. والناس اللي بتروح تعمل كوبايه قهوه وكوبايه شاي صدقني هي ناس مش عايز تتعلم، هي ناس بتعمل انترنشيب وخلاص. انت لو عاوز تتعلم انت هتعصر نفسك، يعني انت مثلا لو جالك انترنشيب عاملين بيقولوا لك مثلا ما تعملش حاجه، روح اعمل ورقه، روح اعمل الكلام ده، سيبك من الكلام ده وروح ابتدي اتكلم مع الموظفين مثلا، قول لهم بتعملوا ايه، بتعملوا عايز اتعلم منكم. وصدقني الناس لما بتلاقي حد شغوف واللي هو عايز يتعلم الناس بتساعده. ودي فعلا حاجه انا عملتها. انا زمان جالي انترنشيب في شركه من شركات السوفت وير ورحت اشتغلت فيها شويه، وفعلا كان كل اللي بعمله اللي انا ببقى قاعد وبيدوني كورس ويقولوا لي اقعد ذاكر الكورس ده وخلاص. فانا مع الوقت زهقت وابتديت اروح اقعد مع الموظفين وابتدي افهم هما بيشغلوا السيستم ازاي وازاي وصلوا لحاجه زي كده وايه صح وايه غلط. وفعلا طلعت لي بكلمتين حلوين، والكلمتين الحلوين لحد النهارده دول انا لسه فاكرهم. ففي الاول وفي الاخر انت اللي بتعرف تتعلم من الانترنشيب مش الانترنشيب هي اللي بتعلمك. طيب دي مبدئيا اول حاجه. تاني حاجه بقى ازاي نستخدم لينكد ان علشان فعلا نلاقي شغلانه احنا عايزين نشتغلها. اللينكد ان هو من اكتر البلاتفورمز اللي بتتيح فرص للشغل، والناس بتستخدمها لو انت استخدمته صح هتعرف توصل مش بس للمانجرز، ممكن للسي اوز كمان، لانه مجمع كل اصحاب البيزنس والاتش ار والريكروترز والناس اللي بيجيبوا لك شغل، مجمعهم كلهم حاططهم لك في حته واحده. يعني هو فيسبوك بتاع الشغل والمكان اللي بتلاقي فيه اي شغل انت عايزه. ودي شويه كده تيبس ممكن تنفعك في لينكد ان. اول حاجه لازم تختار صوره موضحه شكلك وموريه انت بروفيشنال قد ايه، عشان ده مكان بتقدم فيه خدمات، فهو مش في صوره مش موضحاك او اي حاجه، لا انت مكان جاي توضح نفسك وتوريهم انك شخص بروفيشنال. بعد كده هتيجي السمري هي الديسكريبشن اللي بيوضح انت بتعمل ايه. انت اهم حاجه فيها اللي انت لازم تقول انت بتعمل ايه، يعني انت مثلا سوفت وير انجينير ولا انت عايز تعمل ايه في حياتك، وايه الهدف بتاعك من السوشيال ميديا، او اللي انت مثلا يا جماعه انا سوفت وير انجينير بحب الشغل في كذا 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 وعملت بروجكتس كتيره في المجال ده ومتحمس ان انا ابقى اكمل في المجال اللي انا فيه. او اللي انت مثلا انا سوفت وير انجينير بس انا مثلا عندي شغف ناحيه ماشين ليرنينج والداتا ساينس وبحب بشتغل عليهم في الوقت الفاضي بتاعي. وبعد كده تالت حاجة مهمة جدا ان اللي انت اي كونكشن انت اشتغلت معاه حاول تتكلم معاه ان هو يكتب كلمتين حلوين عليك، عشان ده بينفع مع الوقت. انا مش بعمل حاجة زي كده، انا بكسل، بس انت المفروض تعمل حاجة زي كده وحاجة مهمة جدا. وحط كل الخبرات اللي عندك وابوس ايدك اوعى تقعد تحط السيرتيفيكتس. انا مبسوط جدا اللي انا خدت سيرتيفيكت في ناحيه يوديمي دوت كوم بتاعت المجال الكذا كذا كذا كذا، الكورس الجميل جدا، محدش مهتم.
صدقني ما حدش مهتم انت خدت كورسات ايه، بس مهتمين بالسكيلز بتاعتك. يعني انت فعلا خدت كورس، هتلاقي على لينكد ان في ان انت ممكن تتست السكيل بتاعك، ان هم بيدوك زي امتحان في السكيل اللي انت لسه متعلمه، وساعتها لو انت عملته بيدوك علامات صح اللي انت فعلا عديت الامتحان بتاعهم، والامتحان فعلا صعب. فبدل ما تقعد تقول يا جماعه انا فرحان ان انا خدت كورس، روح خد الامتحان بتاعهم ده، وده صدقني هيبقى ده اللي ساعتها الناس هتستفاد بيه، بس مش الناس هتبقى فرحانه ان انت كاتب لي شهاده قد ايه انت جامد جدا وخلصت كورس وقعدت عليه. وبعد كل اللي انت عملته ده، اهم حاجه بقى النتورك نفسها، ان انت تبتدي تكبر النتورك بتاعتك، وده اهم 100 مره من كل الكلام ده. يعني كل الكلام ده بس اللي هو عشان لما حد يجي يشوف البروفايل بتاعك، بس بقى اهم حاجه ان انت فعلا تبتدي تكبر النتورك بتاعتك. وهنا مش اللي انت تقعد تعمل كونكت مع اصحابك او الناس اللي تعرفهم في الحقيقه، فكك من دول خالص، دول عندك فيسبوك وانستجرام، روح اتسلى عليهم هناك. انت اللي جاي تعمله هنا اللي انت تدور على براندز انت مهتم بيها. يعني مثلا لو انت ليك نفسك تخش مايكروسوفت وجوجل، يبقى هي دي البراندز اللي انت تمشي وراها، واي حاجه ليها علاقه بالتكنولوجي لو انت مثلا زي حالتي. وكمان بقى تبتدي تخش بقى على البراندز دي او الشركات دي، وتبتدي تشوف بقى المانجيريال ليفل اللي فيها، الاتش ار، الناس اللي ممكن يبقوا انترستد ان هم يعملوا لك كونكت، او انت حاول تعمل لهم كونكت وخلاص. الناس دي هي اللي انت عايز تدور عليها، لان الناس دي في الاول وفي الاخر هي دي كونكشنز انت عايز توصل لها. ساعتها واحده في واحده بعد ما الموضوع يبتدي يحصل كونكشنز، ابتدي ابعت لهم يا جماعه مثلا انا بدور على انترنشيب في الشغلانه دي، او انا يا جماعه مثلا بدور على شغل في الشغلانه دي. هيقولوا لك مثلا والله قدم، والله ما تقدمش، والله لا. هتترفض بدل المره 100 بس هتتقبل مره. فهي الشغلانه كلها اللي انت بتحاول تسعى، في الاول وفي الاخر احنا ما علينا الا السعي. الناحيه التانية برضو انستجرام ممكن تستخدمه برضو ان هو يبقى برضو مجال ان انت تلاقي فيه شغل، ودي فعلا حاجه انا كنت بعملها كتير قوي. ان انت مثلا برضو ممكن تدور على، ودي حاجه انا برجحها دايما اللي انت تحاول تدور على ستارت ابس مثلا ليهم براند على السوشيال ميديا بتاعت انستجرام، تيك توك، الحاجات دي، وابتدي اعمل لهم فولو. وبرضو ابعت لهم جماعه انا انترستد قوي في الستارت اب بتاعتكم، لان انتوا بتعملوا كذا كذا كذا، وعايز انترنشيب او عايز شغلانه في حاجه زي كده. فلوسها ممكن ما تبقاش كبيره زي الشركات العالميه، بس صدقني الستارت ابس من اكتر الاماكن اللي الانسان ممكن يتعلم فيها، بالذات لو هي ستارت اب كويسه. وطبعا انت وحظك يعني لو هي ستارت اب كويسه ولا لا، بس انت هنا بتيجي شغال فكره ان انت بتتابعهم على السوشيال ميديا وبتشوف هم بيعملوا ايه. فدي حاجه مهمه جدا. صدقني انستجرام برضو قوي جدا. وممكن برضو تبتدي تشوف اكونتس على انستجرام بتقول لك اخبار اللي بتحصل في السوق والحاجات دي، وتستغلها ان انت تشوف الشركات اللي مثلا بتفتح شغل ما بتفتحش الشغل. فانت ساعتها تقدر تستخدم السوشيال ميديا ان هي يبقى بيوصل لك المعلومه متقشره لحد بقك. وفي الاول وفي الاخر انت ما عليك الا السعي، والسعي ده اهم حاجه. لازم تبقى برو اكتيف يعني معناه ان انت شخص عايز تاخد حركه. ما تبقاش عندك فكره ان انا ضحيه وانا مش لاقي شغل والبلد ما فيهاش شغل. لا صدقني البلد فيها شغل، بس انت اللي مش بتسعى صح. وان انت لازم تقعد تشتغل على نفسك. السي في بتاعك حاسس ان هو مش عاجبك، ابتدي شوف فيديوهات على اليوتيوب، ابتدي اسال ناس، ابتدي شوف اي حد لو يقدر يساعدك ان انت تحسن السي في بتاعك. حاسس ان لينكد ان مش عاجبك، ابتدي دور على حد يساعدك في لينكد ان. الفكره كلها ان انت لازم تسعى، لازم تحاول تتحرك. بس لو فضلت تقول اصل انا مش نافع، اصل انا مش هلاقي، اصل انا مش ما عنديش خبره، اصل انا كل الكلام ده، مش هتروح حته. فدي نصيحتي الاساسيه بهاين كل ده. انا كل اللي بديهولك في الاول وفي الاخر هي شويه نصايح، بس صدقني لو تطلع بحاجه من الفيديو ده هي انك بطل تلعب دور الضحيه ودور فعلا على اللي انت عايز تعمله. اتمنى يكون الفيديو ده عجبكم، وهسيب هنا ملخص كتاب الاب الغني الاب الفقير، واشوفكم في فيديو تاني ان شاء الله.